السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم البنات والشباب كاملين، يعني اللي يقدروا يستافدوا من هذه الوصفه، يعني ما خاصهاش غير بالنساء. فهاد الوصفه هذه فعاله بزاف في علاج الالام الصدر والكحه والسعال وداك البلغم، كتخرجوا كطرد البلغم، وهي طبيعيه وصحيه وما فيها حتى اضرار. فقط الناس اللي كيعانيوا من الام في المعده ولا تقرحات ولا في الامعاء، يعني صعيب عليهم شي شويه، يعني يجربوا الا ما كانش عندهم ضرر كبير، ويجربوا الا ما ضراتهمش زعما يكملوها. المهم هاد الوصفه سهله ماهله وموجوده في كل بيت وفعاله بزاف. كيف قلت كتحيد الالم ديال الصدر، داك السعال، داك البلغم كطردو يعني في مده قصيره. يلا ندوزو باش ما نطولش عليكم، نشوفوا الطريقه ديال التحضير. غناخذوا هنايا نص بصله، البصله الحمراء كيف قلت ناخذوا منها نص حبه. علاش؟ حنا ود البصل غير كيتاكسد، من الافضل انكم تاخذوا غير الكميه اللي غتستعملوها هذاك النهار، وغنحكوها في الحكاكه رقيقه. حكاكه رقيقه باش تطلق لينا داك الماء. الا حكيتوها في الغليظه راه غتخرج لكم الماء مزيان، وتحكوها احسن ما طحنوها. حتى في الطحين كتكون عمليات الاكسده اكثر من هكذا الا كانت غير محكوكه. الا قديتو كاع تبقاو تكون بصله صغيره بزاف اكثر من هكا، تاخذوا النص ديالها باش ما تبقاش تضيع لكم. انا خصكم كل نهار تعاودوا الوصفه، احسن ما كتاخذوا وصفه اللي تضركم. يعني البصله كتبقى كيف قلت كتاكسد بسرعه. كنستعملوا الكميه اللي غادي نحتاجوها غير في داك النهار، واللي بقى كنلوحوه. هنا راه حيت مقسومه على نص راه غتعذبكم شويه، ولكن ماشي مشكل. نديرو بقى فيهم غير القشور تقريبا، ونحيد هذا الشيء. المهم انا غنكمل الحكام ديال هذا الشيء اللي بقى ليا باش ما نطولش في الفيديو، ونرجع لكم بعد ما نكون كملتها بالحكام. هنا كي شفتوا معايا من بعد ما حكيتها بحال هكا، هنا عندي واحد المعلقه صغيره ديال العسل. الا تقدروا تستعملوا غير نص معلقه حيت الكميه عندي قليله. هنا غادي ناخذ هاد البصله هذه وغنصفيها هنايا. فيها العسل، نحاول نصفيها مزيان بحال هكذا. صافي غادي نخلطوها مع العسل. نتوما عارفين الفوائد ديال العسل، مزيان بزاف. خلاص كيف قلنا البصل راه كيعالج دوك الالام ديال الصدر، الكحه، كيحيد داك البلغم. يعني راه رائعه هاد الوصفه بزاف. هما راه كيتخلطوا مزيان، كيمتزجوا مزيان. صافي غادي نخليو نحطوها اما في شي حاجه اللي بحال هكذا زليفه ولا صغيره اللي تكون كتسد مزيان، ولا نديروهم في القريعات ديال السيرو اللي يكونوا عندنا خاويين. من الافضل كاع انا غادي نجيب القريعه ديال السيرو باش مزيان كتكون كحله، باش ما كيدخلش هذاك الدوزي في عمليه الاكسده. ونرجع لكم.
كيف شفتوا معايا قريعه ديال السيرو كان فيها نيت السيرو شحال هادي، راه غاسلاها ومنقياها. غنخويو فيها هاد الخليط. صافي الخلطه ديالنا ها هي واجده. كنستعملوا معلقه صغيره كل ولا كبيره اللي بغيتو، كل بالنسبه للوليدات الصغار يعني فوق 3 سنين يستعملوا معلقه صغيره ولا نص معلقه صغيره على حساب الدرجه ديال الكحه. كانت كحه غير خفيفه وهذا غير نص معلقه، الا كانت كثيره معلقه. مورا كل وجبه اكل يعني وجبه الافطار موراها تاخذوا معلقه صغيره، بالنسبه للكبار معلقه كبيره مور وجبه الافطار ومور وجبه الغداء ومور وجبه العشاء. وراه غزاله بزاف دغيا في مده قصيره كتبان النتيجه. وكيف قلت كل نهار تجددوا الوصفه. انا هي استعملت كميه قليله كيف كتبان لكم القرعه حتى هنايا، يعني يلا غتكفيكم في هذاك النهار. ولا غتليه تعاودوها راه ما كتاخذ لكمش وقت طويل، وباش تاخذوا شي حاجه اللي تكون صحيه وما تضركمش يعني ما تاكسد ما والو. فهذه هي الوصفه، نتمنى انكم تجربوها وتخلصكم من هاد الكحه اللي دايزه على الجميع، الام الصدر والكحه والالم في الصدر وداك البلغم اللي كيكون يعني رائعه بزاف. ولا كان شي حد كيعاني يعني بارطاجيوها مع الناس صحابكم، باش اللي كيعاني من هذا المشكل هذا ديال هذا الفيروس اللي منتشر لينا غادي يتخلص من الالام ومن الكحه ومن كل شيء ان شاء الله باذن الله، وبالشفاء للجميع يا ربي. ونتمنى ان الوصفه تنال اعجابكم وتبارطاجيو الوصفه كيف قلت مع الاهل والاحباب، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.